Asa rabbukum ayyarhamakum wa in udtum udna wa ja'alna jahannama lil kafirina hasira. Inna hadzal Qur'an Inna hadzal Qur'an Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshirul ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير.
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية فمحونا آية الليل فمحونا آية الليل. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرا وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل
الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا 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 وتقبل ربنا وتقبل ربنا وتقبل ربنا وتقبل ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا وتقبل دعاء
ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة
وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وأصحابه الأخيار. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان واغفر لنا ذنوبنا وبلغنا رمضان وحصل مقاصدنا. Mari kita bareng-bareng. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna طعنا واغفر لنا ذنوبنا وبلغنا رمضان وحصل مقاصدنا. صلاة الله سلام على طه رسول الله. صلاة الله على ياسين حبيب الله. توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل بأهل البدر يا الله. إله سال أمة من الآفات والنقمة ومن هم ومن ما بأهل البدر يا ومن هم من غمة بأهل البدر يا الله. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان واغفر لنا ذنوبنا وبلغنا رمضان وحصل مقاصدنا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.